المريض بتاعك طالما انت على الكرسي وجه حد تاني يخش، العمليه صعبه. زي ما دلوقتي موجود في النادي الاسماعيلي يعني رأفت عبد العظيم مع حفظ الالقاب، يعني رأفت عبد العظيم والحاج محمد ابو سعود كان رئيس النادي الاسماعيلي السابق. رأفت عبد العظيم رئيس النادي في الوقت الحالي. الحاج محمد قال له انا هعمل قطاع ناشئين، هصرف عليه وهطور قطاع الناشئين والكلام ده. والحاج محمد ابو سعود انا طبعا احترم هذا الشخص واقدره جدا، وهو يعني صديق عزيز جدا. قال له انا عاوز اجيب كابتن عربي ومدير قطاع الناشئين. ما ينفعش ان انت جاي عشان تطور قطاع الناشئين وتصرف عليه وتفرض حد. لا، انت برضه سيب الحته دي لرأفت عبد العظيم او خالد او تامر او اي حد تاني خالص، انما ما تفرضش حد. لو انت عاوز تطور من قطاع الناشئين طوره، بس طبعا تسيب الاداره لمجلس اداره النادي الاسماعيلي. هي دي الجزئيه، ان دايما لما بيخش رئيس وبيجي رئيس تاني او حد من بره الغيره بتكتر اكتر. خد بالك الاقاليم، انت طبعا عارف ان الاقاليم ضيقه والكلام بيسمع، والقهاوي كتيره جدا هناك، وكل واحد بيدير النادي من قهوه، عمليه صعبه جدا. فيا رب يصلح حل الانديه المصريه بتاعت الحل خصخصه الانديه كابتن خالد في وجهه نظري. والله ما هتنفع برضه، مش هتنفع تخسر. انا قلت لك هي محتاجه فكره يا كابتن. الموضوع مش موضوع خصخصه كمان، محتاج ان انت تجيب حد عنده فكر ازاي يدير النادي طبعا. يعني وايه المطلوب منك كنادي في السنه الاولى والثانيه والثالثه والرابعه؟ قلت لك لازم يكون لديك كمان الجرأه ومن الشجاعه ان انت تصارح الجمهور بتاعك، تقول لهم انا امكانياتي كذا ومشواري كذا وطبيعتي في الفتره الجايه كذا. عشان ما تجيش في الاخر تصطدم بالجمهور ان انت قلت له انا هنافس، او قلت له انا هجيب ديجو ارماندو مارادونا وبعد رحت جبت كريستيانو رونالدو، فالعمليه تبقى صعبه. هي اللخبطه اللي بتحصل والشو الاعلامي. انت عارف الاصعب ايه كمان يا كابتن؟ ان معظم رجال الاعمال اللي هم ماسكين الانديه بيبقى عندهم وجهه نظر واحده بس، الفريق الكبير، الفريق الاول. ودي برضو مش سياسه، دي سياسه خاطئه 100%. انما انت لو اتجهت لاداره نادي الاتحاد وسبت الفريق الاول لمن هو قادر على اداره الفريق الاول لانه شخص اخر، ولكن طبعا انت عارف الشو الاعلامي والظهور في التلفزيونات والظهور كمان في اللقاءات الصحفيه، كل ده ليه باور وليه سيستم تاني بعيد عنك خالص. الاتحاد المصري لكرة القدم هيعقد اجتماع بمشيئة الله يوم الثلاثاء القادم الساعة 3 عصرا، طبعا لإعلان المدير الفني الجديد لمنتخب مصر بوب برادلي الأمريكي والمدير الفني لمنتخب مصر، ضياء السيد مدرب عام، زكي عبد الفتاح مدرب لحراس المرمى. أخيرا استقر كابتن خالد الاتفاق يعني على بوب برادلي المدير الفني لمنتخب مصر. والله طبعا ألف مبروك للاتحاد المصري التعاقد مع بوب برادلي. بوب برادلي مدرب كويس جدا، يمكن قلت لك كان كتبت في مقاله قبل كده على بوب برادلي، لانه انا ما عنديش اختلاف ان هو مدرب من افضل المدربين الموجودين في الوقت الحالي، وكان عنده عروض من بعض الانديه المكسيكيه لتدريب اي نادي منهم يعني. يعني بوب مع الفتره الجايه محتاج طبعا وقت عشان يقدر يعمل اكتشاف جديد ويعمل سيستم جديد وقاعده جديده. بس انا خايف ان بوب يصطدم. مميزاته ايه؟ بوب اولا عنده عقليه تكتيكيه كويسه جدا، عنده كمان عقليه لياقيه، يعني يقدر يتعامل في التطوير اللياقي بشكل كبير، وده ما يهتم بالناحيه البدنيه عن الخططيه؟ لا، هو عنده الاثنين للامانه، عنده الاثنين. بس احنا طبيعتنا احسن ككره القدم المصريه محتاجه مدرب برازيلي او صربي اللي هو بتوع يوغوسلافيا، لان احنا اكثر مهاره من اي دوله اخرى بالنسبه لدول العرب او دول افريقيا. فاعتقد ان احنا كنا يعني كان ممكن يكون مدرب برازيلي عنده اسم كبير، او مدرب يكون من المدربين الصرب او اليوغوسلاف، او على الاقل مدرب فرنسي. مع هذا طبعا برادلي مكسب لمنتخب مصر، اتمنى له التوفيق. وطبعا هو مدرب له اسلوبه وله وضعه، وانا خايف منه ان برادلي اشتغل مع منتخب امريكا 4 سنين او 5 سنين بعد بيبرينا. امريكا تختلف تماما في السيستم والنظام. اكيد تختلف كمان ان هم ابطال العالم في العاب القوه، ابطال العالم في السباحه، ابطال العالم في الفوتبول الامريكي، يعني افضل ناس بيلعبوا فوتبول امريكي اللي معدل لياقه عالي جدا. خايف ان برادلي يجي هنا ما يلاقيش السيستم المنظم جدا اللي كان بيتعامل معاه. انت عارف ان برادلي كان عامل قائمتين، قائمه اولى منها 60 لاعب هاوي موجودين في امريكا، دي عشان المباريات الوديه اللي داخل امريكا. وكان عنده اكتر من حوالي 35 لاعب محترف خارج امريكا لما بيكون عنده المباريات دي. ما اعرفش بقى هل برادلي هيقدر يتعامل مع الكره المصريه بنفس المنظور ده اللي ممكن نشوفه الفتره الجايه. معنا على الهاتف طبعا الكابتن عزمي مجاهد المتحدث الرسمي باسم الاتحاد المصري لكرة القدم. كابتن عزمي اهلا بيك معانا. اهلا استاذ تامر والعالمي خالد بيومي. ازيك يا كابتن، اخبارك ايه؟ عالمي، ازيك يا عالمي؟ ربنا يبارك فيك يا كابتن. اخبار امير ايه الاول؟ الحمد لله تمام في المقصه، وان شاء الله تشوفوه يا رب يوفقه باذن الله يا كابتن. كل التوفيق ان شاء الله. كابتن عزمي، طبعا جهاز المعاون لبوب برادلي هل استقر الموضوع على الكابتن ضياء السيد والكابتن زكي عبد الفتاح والكابتن طارق سليمان؟ لسه ما وصلناش للاعلان عن الجهاز المساعد. هو يوم السبت في مؤتمر صحفي الساعه 3 مع برادلي في الاتحاد.
نعم. بعديها هيتم في اجتماعات، لان المفروض يا كابتن خالد ويا استاذ تامر ان الراجل يقول وجهه نظره في الجهاز المعاون. طبعا صحيح. صفاته ايه؟ مظبوط ولا لا؟ صحيح طبعا. وبعدين افرض الراجل عايز واحد بتاع احمال معاه اللي هو بيشتغل معاه في امريكا، افرض هو له مواصفات معينه في المساعدين بتوعه، يكونوا لسه مبطلين كوره او يكونوا خبره، لازم نشوف فكره ايه، لان هو اللي هيشتغل. صح. طب افرض فكره كابتن عزمي جيب يعني الراجل اللي طالبه وطالب مبالغ كبيره، او حد عايزه هو طالب مبالغ كبيره. لا مفيش، اذا كان هو راجل الراتب بتاعه بيساوي رواتب المدربين العاديين في مصر يا جماعه. نعم. لما 30,000 يورو ب 240,000، ما تشوف الاسعار ايه الوقت يا تامر هنا في الانديه عندنا في مصر. صحيح. نفس المستوى. صحيح. بس هي الفكره ان الراجل حته الفلوس دي مش اساسيه عنده، لان هو حابب يخوض التجربه في مصر. ويكفي اهتمام الاعلام الامريكي بتعاقد الراجل ده مع مصر، ووكالات الانباء كلها العالميه مهتمه بتعاقد الراجل ده في مصر. هو عنده طموح، وبعدين مدرسه جديده يا كابتن خالد، خد بالك، المدرسه اللي هي بتعتمد على اللياقه البدنيه والالتزام التكتيكي في الملعب. احنا عندنا اللعيبه اقل حاجه فيهم، يعني تلاقي عندنا لعيبه مهاريين جدا ويفتقدوا حته البدنيه، مظبوط ولا لا؟ اكيد. وبيفتقدوا برضه الالتزام التكتيكي. الراجل ده مدرسه جديده وهيبقى اضافه كويسه جدا جدا، وعلى فكره الراجل ده عنده طموح غريب جدا جدا. كابتن عزمي، انا شايف ان اي مدير فني في اوروبا يتمنى تدريب منتخب مصر. منتخب كبير، يعني 3 بطولات افريقيا، واعتقد يعني هيكون اضافه لاي منتخب انه يحقق معاه انجاز جديد. استاذ تامر، على فكره كان في صراع كبير جدا من حوالي 35 مدرب. كان ناس كتير جدا كان لهم طموح ان يمسكوا المنتخب مصر، خاصه بعد الثوره يعني. نعم. فالراجل ده احنا انا الاتحاد وفق فيه جدا، والكابتن سمير زاهر عمل مجهود كبير جدا جدا في التفاوض، والحمد لله ان وصلنا في النهايه لهذا عقدوا كام سنه؟ هذا التعاقد يعني. عقدوا كام سنه؟ كاس العالم 14 ان شاء الله. كابتن، في شروط في العقد طبعا التأهل لكاس العالم؟ لا، هو كل الشروط، يعني هو انا ملتزم بالتالي كل الشروط والتفاصيل هتناقش في المؤتمر الصحفي يوم السبت ان شاء الله. نعم. طب كابتن عزمي، انت قعدت مع بوب برادلي، طبعا شخصيته يعني الجانب الشخصي منه. لا، راجل لذيذ جدا، وتحس ان عنده يعني كده، تحس راجل سيريس، يعني فاهم ازاي؟ وراجل انا اللي عجبني فيه طموحه، يعني بيقول لك مثلا ازاي مصر من سنه 90 ما تشاركش كاس عالم رغم الامكانيات بتاعتها وامكانيات لاعبتها وابطال افريقيا 3 مرات، يعني برضه بيسال السؤال ده. طبعا هو الراجل يعني انا شايف ان هو متفائل جدا. نعم. واتمنى من الاعلام المصري انه يساعده ويسانده. كابتن عزمي، يعني انا بشكرك شكرا جزيلا، وبتمنى ان نشاهد مؤتمر صحفي يليق ببوب برادلي ويليق بسمعه مصر واسم مصر ومنتخب مصر في الفتره المقبله ان شاء الله. شكرا لك كابتن عزمي. بس اللي هي تعقيب كابتن تامر، انت عارف حته ان بوب برادلي موجود في مصر في الوقت الحالي، خد بالك زي ما بنتكلم على رحيل عصام الحضري من النادي الاهلي، اثر على اي حارس مرمى يجي ورا عصام الحضري. ودي نقطه على فكره يعني جوهريه في موضوع كمان النادي الاهلي. زي ما اتكلمنا كمان على مانو جوزيه لما انتقل من النادي الاهلي، اي مدرب هيتولى قياده النادي الاهلي بعد مانو جوزيه هيتحط في مقارنه في بطولات كتير جدا. صحيح. برضه بوب برادلي بكل امكانياته هو مدرب، انا بقول لك ممتاز، يعني ممتاز، بس انا بقول خايف من حته ان ماليش نفس السيستم اللي موجود كان في امريكا. هيتحط في مقارنه في اول مباراه واثنين وثلاثه واربعه زي مع كابتن حسن شحاته اللي كسب 3 بطولات قاريه. فانا برضو بطالب الاعلام وبطالب نفسي وبطالبك وبطالب كل الناس، يعني الصبر على المدرب الجديد لمنتخب مصر عشان نشوف ايه اللي هيحصل بالظبط، ونديله الفرصه الكافيه ان هي يقدر فيها يعمل تطوير. خد بالك احنا عندنا قاعده ناشئين كويسه، عندنا منتخب شباب كويس جدا، ومنتخب اولمبي، وعندنا منتخب اولمبي على اكمل ما يمكن وافضل ما يمكن. واعتقد كمان ان مرحله اللاعبين الكبار او الحرس القديم بدات تنتهي بشكل تدريجي. يعني بوب برادلي عنده الساحه مهيئه في الوقت الحالي لاستخدام عناصر ممتازه، عناصر شابه، اتمنى ان هو يطور فيهم الحته اللياقيه مع الحته المهريه اللي موجوده. مصر تبقى مصاف الانديه المنتخبات الكبيره جدا. قرعه طبعا اولمبياد 2012 هتقام ان شاء الله يوم السبت صباحا في مقر الاتحاد الافريقي لكره القدم. هم قسموا مجموعتين كابتن خالد، مصر والمغرب والجزائر وكوت ديفوار ونيجيريا والسنغال وجنوب افريقيا والجابون، هتقسموا مجموعتين. يعني صعبه. اتمنى التوفيق لهاني رمزي ان شاء الله ومجموعه اللاعبين. بس خد بالك طبعا اللاعيبه اللي متواجده في منتخب مصر
يعني انا بقول للكابتن هاني رمزي وكل الجهاز الفني الجهاز المعاون ان منتخب مصر كل اللاعبين بيلعبوا بشكل اساسي مع انديتهم. يعني مفيش حجه طبعا، والبطوله ستقام على الملاعب المصريه، مفيش حجه الا الصعود للاولمبياد. وبقول برضو طبعا للكابتن هاني رمزي وقبل الاولمبياد اهو بحوالي سنه او سنه لشهرين، يعني لو وصلنا باذن الله اتمنى الوصول. الله يخليك بلاش حته الاداء المشرف، لان دي حاجه معايا من الاعداديه. كل واحد يكسب يروح يوصل بتاعه يقول لك انا عملت اداء مشرف. بتاعتك اول امبارح لسه لا ما هو يعني انا بطالب بس الجهاز الفني في الوقت الحالي حته الاداء المشرف دي نسيبنا نروح يكون عندنا هدف معين، ايه هو؟ نوصل نلعب على ميداليه. يعني ده لو امكن، لان برضه لعيبه لعبوا في فرق اساسيه ولعبوا مباراه وديه دوليه كويسه جدا ومعاهم جهاز فني بقى لهم اكتر من سنه ونص. نعم. استكبرت نفسك كده يا كابتن خالد من الاعداديه يا كابتن. نشاهد طبعا نتائج مباراه دور 16 لكاس مصر موسم 2010 2011. أقيمت طبعا 8 مباريات في هذه البطولة. النتائج طبعا جاءت كالتالي: الإسماعيلي، هنبدأ بالإسماعيلي وبني سويف 4 أهداف مقابل لا شيء. سموحة خسر أمام حرس حدود بهدف مقابل لا شيء. اتحاد الشرطة على بتروجيت فاز بهدفين مقابل هدف واحد. وادي دجلة خسر أمام الزمالك بهدف مقابل 4. بقية المباريات: بترول أسيوط والجونة تعادل إيجابي ب3 أهداف لكل منهما وفاز في الآخر الجونة. مقاولون العرب طلائع الجيش 1-0 لمقاولون العرب. الاتحاد السكندري تعادل سلبي مع النصر وب3 أهداف مقابل هدفين فاز فريق النصر. واحدة من مفاجآت أيضا الكأس. إنبي بيفوز على الأهلي بهدف مقابل لا شيء في استاد القاهرة. جدول مباريات الدورة الثمانية بمشيئة الله سيقام يوم الأحد والاثنين القادمين. نشاهد المقابلات في هذا الدور، دور الربع النهائي لكأس مصر. حرس الحدود مع النصر يوم الأحد بمشيئة الله 25 سبتمبر الساعة 8، والزمالك مع الجونة الساعة 5. حتى الآن طبعا حسب كلام الكابتن عامر حسين حتى الآن لم يتخذ الاتحاد المصري أي قرار في هذا الموضوع. مباراة يوم الاثنين بمشيئة الله: المقاولون العرب مع الإسماعيلي الساعة 8 مساء، والشرطة وإنبي في تمام الساعة 5 مساء. نبدأ بأولى المباريات كابتن خالد. مباراة الإسماعيلي مع بني سويف، وفوز الإسماعيلي تحت قيادة حسام حسن طبعا ب4 أهداف مقابل لا شيء. أول مباراة رسمية للكابتن حسام حسن وقيادته الفنية. أدى مباراة عليها نادي الإسماعيلي، شفنا 4 أهداف. يمكن كانت الأداء مذبذب في أول ربع ساعة وثلث ساعة، لكن عدل الموضوع بعد كده والإسماعيلي كسب 4 أهداف مقابل لا شيء. هي طبعا يا كابتن أول مباراة بالنسبة لجهاز فني جديد بتبقى لها رهبة، حتى لو أنت بتلعب مع فريق عادي. فريق بني سويف بالنسبه كمان لكابتن حسام حسن فريق يمكن مجهول الهويه، غير معروف بالمره، ما تعرفش عناصره ايه، ما تعرفش مواطن القوه والضعف اللي موجوده ايه فيه. عشان كده كان في حته الخوف او القلق في بدايه اللقاء في ربع ساعه الاولى. بالاضافه انا عجبني محمد يوسف اللي هو المدرب المجتهد جدا بتاع بني سويف، انه لعب على الضغط على كل لعيبه نادي الاسماعيلي، عارف ان عندهم مهارات ممتازه جدا. الخطا الوحيد اللي اتعمل محمد يوسف ان هو ما لعبش بلاعب ثالث في خط الدفاع كلاعب عمق دفاع، لان مشاكله كانت موجوده في اللعب على خط واحد، وده اللي استفاد منه كابتن حسام حسن بعد ثلث ساعه الاولى. الاسماعيلي كان بيلعب على الكور الطويله دي، مش عادته من احمد خيري وحسني عبد ربه، ما كانش في اطراف ملعب لا موجوده من احمد صديق ولا من احمد سمير فرج. بعد كده اعتقد مع ظهور جدون كلاعب صانع العاب والتحرك بتاع عمر جمال والتحرك بتاع احمد الجمل، ويمكن برضو الخلخله اللي عملها احمد سمير في اخر 10 دقائق، ظهر الفارق الفني اللي موجود ما بين فرقتين، فرقه كبيره جدا زي فرقه الاسماعيلي بتلعب على الكاس، والفرقه الثانيه فرقه بني سويف. عجبني قوي احمد جمال وعمر جمال كابتن خالد في تغيير المراكز كمان، يعني وبيخش جوه، يعني استعاد عمر جمال مره اخرى، يعني نقول مستوى مش عايز احكم عليه من اول مباراه، لكن دي عشان دي بني سويف طبعا مباريات جايه، لكن عجبني احمد جمال وعمر جمال. طبعا هي بدايه ممتازه جدا، هي كويس ان جايه بدايه برضو جايه لنادي الاسماعيلي مع نادي زي بني سويف، يعني مع احترامي وتقديري اقل بكتير جدا من نادي الاسماعيلي اللي عنده فروق فرديه عاليه جدا. عمر جمال شايف انه يرجع خطوه بخطوه هيبقى اضافه كبيره جدا للنادي الاسماعيلي. نفس الموضوع احمد الجمل، انا مبسوط جدا لادائه وامكانياته وشغله كمان، والطريقه اللي لعب بيها حسام حسن ان هو كان مدافع ايمن خلاه وسط ايمن، ودي برده من الامور الجيده جدا. على فكره حسام ممكن يكون عنده حلول، يعني عاوز يلعب 4-2-3-1 او 4-3-3 زي طريقه برشلونه، احط احمد الجمل جنب جودون جنب احمد علي، ودي طريقه جديده، او عمر جمال نفس الموضوع جنب الاثنين. يعني اعتقد عنده من الحلول كثيره جدا. اسماعيلي يمتلك دكه بدلاء